السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بألف خير وانتم تتفرجوا في الفيديو هذا. حبيت نطلع عليكم فيديو خفيف ظريف باش نوريكم طريقتي في إعداد الروز. روز أبيض ساهل ماهل، بسكالوب، شوية خضرة، الخضرة اللي عندك. وهني حطيت زيت زيتونة، بصل، فلفل قصيته جويد، وتوا قاعدة نقص في السفناريا. أكلة صحية سهلة وبنينة ما فيها حتى شيء، تحضر في أقل من نص ساعة. تساعد المرأة اللي تخدم، المرأة التاعبة في الأيامات كي تبدا الدنيا سخونة، في ساعة ما تحضرها ويحبوها كبار وصغار. استنى، احنا ديما حايرين في الدبارة، كل يوم نقوموا شنو هو الفطور شنو هو العشاء. هذه تنجم تحل لكم أزمة وفي ساعة ما تحضر. والحمد لله على النعمة اللي عطيها لنا ربي، وإن شاء الله يا ربي يطعم خيالنا في غزة يا رب. هوني بيت نقلي في كل شيء، الخضرة كل نقليها في زيت زيتونة. بربي تنساو اخواتنا في غزة، ديما ادعيوا لهم انه ربي يفرج عليهم يا رب. وهوني زدت سكالوب، قصيت سكالوب طرفات صغار، ونقلي سكالوب مع الخضرة متاعي. هوني بدات ريحتها تفوح بنينة. بعد نبدا نفوح ملح، تابل وكروية، وحطيت وريقة رند، ونستنى حتى خضرتي تبدا باش تطيب، ونزيد الروز متاعي بعد ما غسلته مليح مليح. فماش ما اسهل من هك. نقلي الروز متاعي شوية مع الخضرة متاعي والسكالوب. من بعد نمرق بشوية ماء سخون، نمرق حتى نغم الروز متاعي، ونخليه يطيب على نار هادية حتى يشرب الماء متاعو. هوني presque شرب الماء متاعو، نزيد نوطي شوية على الغاز ونخليه يطيب سلة سلة. زدت شوية كليل وزعتر هوني وخلطت. وشوية هكا نعناع شايح باش يزيدهم نكهة وتزيد تبننها. هوني لحضر الروز متاعي بنين على الاخر، جاي زينتو بعظيمات مصموتين، وكولوا وصحة بالشفاء، وتفكروني بدعي خير على خاطرو بنين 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 على الاخر. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفة اليوم، وان شاء الله نشوفكم على خير في فيديو جديد، وبسلامة.